عم يا برولا، انت مقامك كبير كتير. ابدا ما حدا بينسى افضالك، تعبك ووطنيتك. انت كلمة السر لاستقرار اشخاص كبار كتير بالبلد. بس هيك عم تضيع حالك. هن بعتوك لحتى تتفاهم معي ولا لحتى تهددني؟ كلامي صار عم يزعجك معه. انا من شانك، من شان مصلحتك، ما بدي مصيرك يكون مثل مصير ابو ادهم. انا خايف عليك. بتضل عمي وابو مرتي وجده لابني. شوف ابراهيم، هالراس ما بشيلها غير اللي حطها، وانا كرامتي غالي علي كتير. بس معك لازم الواحد يحسب حساب مصيره. حلو كتير، بلشت تفهم علي. انت رح تستفيد صح؟ لا، لا انا ماني سعر هالاستفادة. انا بيهمني انت. فهمت عليك.